موتوني. زوين نجيب الشاي، زوين نودي الشاي، زوين نسوي الشاي، وزوين ما يشتغل، وزوين راح احط لهم فلفل بالشاي. اذا ما سطرتهم سطر جيب سكينه، جيب سكينة احسن. بسيطه. وين سكينة؟ يردون شاي يدللون علي. انا بالخدمة. عمامي يردون الناس والخطار تريد شاي بالخدمة. انا خايف. فلفل تخليه هنا بالماي، تخلي المونه مالته كلش تطيح مالته. طبعا 4 فلفلات لو 5 خليه. تروح المونه خليه فور. وين الشاي العالم تريده؟ ويا فلفل، ويا الفلفل. شوفوها. طبخه ويا الفلفل راح يصير شاي ابو الفلفل. روح عمام اريد اشوف شلون يشربون شاي بعد. نصيش الفلفل. خلي كلش. جهز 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 الكاسات. تدللون احلى شاي. اليوم ايش راح يسووا هاي؟ هو زوين. اي شريك كل ساعة يصيحون علينا احنا. زوين لا زوين. زوين عليوي هسه توهم لك. قبل اخليهم يطلبون الماي، اليوم على الماي. بس على الماي كنا طولنا فلفل كنا فلفل. صدق انت تحكي لو تشاقى زوين. اسكت شيل الماي احنا صار. اهلا وسهلا جزاكم الله خير. جزاك الله يا الله والف الف. فيك ابو علي؟ فيك ابو علي؟ فيك ابو علي؟ وعلي الشحط ابو علي الشحط ابو علي. وقف وقف شوف. تعال. ما يسوي فيك ما يصدق. يا خلاها الشاي وعلي يومنا موت الا على راسه. ويقولون زوين وين راح زوين؟ وعلي اليوم ماكو. انت ما انت زوين. يا بنت ما تعرف زوين؟ هو مسافر سواء على زوين؟ ولا حد يكتله ولا حد يطقه، لا حد يكتله ولا حد يطقه خطيه. والله انك تفضل الا قطع هذا. شوف العقاب الا كلش قطع على ظهره. وين هو؟ شوف لي وينه؟ دوروا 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 كتبوني. ابو حنان مو زوين، مو زوين. ويا صبر شاي. مو زوين، يا قال لك زوين. زوين؟ هاي سوالف زوين. لا لا حد يخلي على الشاي. وين ماشيين؟ اما اعصابك خال، اعصابك. اعصابك خال، اعصابك. اعصابك عمو، اعصابكم ابو حنان، ابو حنان. اعصابك خال، اعصابك، اعصابك خال، اعصابك. احسب علينا ابو حنان هذا موجود. الله يسلمك، الله يسلمك خال الزلم، هاي الخاطر الزلم، هاي الخيرة. الله يسلمك ابو حنان. يلا سوالنا زوين هذا. وين وين صادق؟ حيدر وين صادق؟ حيدر تقول زوين؟ تقول زوين وين؟ يابا كبري فيلم متروس. يابا وين هو؟ وين هو؟ هسه بشوف زوين ورا ما دقوه صعد الضغط عنده. السوالف ما يبطل منها والله. ها زوين والله كله شرازات عقب كلام جاي قياس. يا عم ابو حنان زرقني بسرعة عيال. بس الضغط طبيعي ما في شيء. شوف لنا يا توته يا هذا منيح منيح. يلا وين؟ هاي الرمانه كبير وخر. العباس فاضل منا الثلاثة اذا ما اجي الا اليوم صدق عندي واحد اثنين تكبر. حلو ياك، تستاهل والله، ما قاعد راحة. وين ابو امير؟ تصغر؟ لا تكبر ولك كافي مليان ساعة. عمامي خلصت الوادي مكملة وسفرة العالم وجوا شو ياكلون هسه؟ سمبوسة وفلافل ياكلون، شوفوهم. وهنا صاد اخوي جاي يسوي لهم رقي، الرقية جابها ميدو، حمرا ولا مو حمرا؟ عافية حجة، الف عافية. عافيات. طبعا هذا عشاء عمامي وعشاء ابوي وعشاء اخواني، هذا عشانه. ابو جاسم، ابو جاسم اهلا وسهلا. طبعا ارقى انسان بالكون كله ابو جاسم. الله يسلمك. والله يا ابو جاسم لك معزة خاصة من قلب ولسان. معز كريم. صوت بنيه، صوت بنيه على عمامي، صوت بنيه، صوت بنيه. السلام عليكم. بعد بعد بعد. عافية، ايش دا تاكلون؟ فلافل؟ مو هاي تسوي غازات. أنا أخاف عليكم. شلونكم انتم؟ طبعا والله ما قصرتوا أبد. والله زوين دا يمدح بيكم. ردنا خوف شوية قلنا. الحمد لله. والله والله هاي بس انا هناك مستقر شغلي وضعي. وين بغداد؟ بالسيد.